مرحبا أصدقائي. مجموعة من الأصدقاء طلبوا ليكزامان ديال البروف صديقي ديال الماركتينغ دو باز سيمستر 3. دونك اليوم غنشوفو التصحيح ديال ليكزامان دو سيمستر 3 marketing de base. Donc la première question que دوي على la démarche marketing. Donc la démarche marketing donc elle sert à créer des besoins. Donc une fois on créer des besoins, c'est faux. Donc parce que le marketing il ne crée pas les besoins. Donc le marketing il stimule les besoins qui connaissent déjà qui n'est pas l'être humain. Donc le marketing il ne crée pas les besoins qui connaissent déjà l'être humain. Le marketing il ne fait que stimuler les besoins. Le marketing qui حفز هاد الbesoin qui influence les désirs. Donc ما كايناش بالنسبه قالك poursuit l'objectif de détecter les besoins exprimés et latents pour les satisfaire. Donc كيتابع الهدف لانه كيتعرف وكيكتشف ليا الاحتياجات اللي كيكون معبر عنها او لاتون يعني كتكون دفينه ومخبأه يعني غير معبر عنها pour les satisfaire يعني من اجل تلبيه هاد الحاجيات هاد. دونك هادي سي donc B c'est correct. Donc on vient que pour vendre des produits et services. Donc la démarche marketing انا ماشي غير pour vendre des produits et services, mais la démarche marketing تقدر تكون ديرها واحد l'organisation, تقدر ديرها واحد club sportif, تقدر ديرها واحد parti politique. Donc la démarche marketing poursuit l'objectif de détecter des besoins exprimés et latents pour les satisfaire. D'abord غنشوفوا les études de marché peuvent porter sur. Donc les études de marché كيداروا على la concurrence, يعني كنشوف la concurrence ديالي اشنو كدير, شنو هما لي بوليتيك ديالهم, شنو هما لي بري اللي كيديروا, كنشوف لي برودوي كيتسمى لو بنش ماركتينغ, يعني كندير واحد لاناليز على concurrentiel, كنشوف واش عندي شي افونتاج concurrentiel, واش عندي شي فاكتور كلي دو سوكسي par rapport à mes concurrents. Donc A كاينه. Donc A كاينه. لا دوموند ايضا كندير واحد ليتود ديال لا دوموند, يعني كنشوف لا دوموند, كنشوف لي كونسوماتور, كنشوف لي كونسوماتور بوتونسييل دو لونتربريز. دونك كندير واحد ليتود ديال لا دوموند, دونك كاينه. وكندير واحد ليتود ديال لوفر, يعني كنشوف لي برودوي اوفير. دونك ليتود دو مارشي كتكون على لا دوموند, على لوفر, على لا كونكورونس. Donc هنا قال لك بان la fonction commerciale rattachée au marketing. Donc la fonction commerciale يعني vendre هذيك ce que l'entreprise a produit. Donc الهدف ديال la fonction commerciale هو انها تبيع ليا داكشي اللي l'entreprise نتجاتو. دونك هاد لا فونكسيون كوميرسيال يعني الوظيفه التجاريه ممكن انها تكون يعني غطاشي ممكن انها تكون غطاشي يعني لا تكون غطاشي لا فونكسيون يعني ماركتينغ, وممكن انها تكون غطاشي لا ديريكسيون جينيرال. دونك هنا على حساب. دونك لو سيرفيس كوميرسيال ولا لا فونكسيون كوميرسيال اما كتكون كيكون واحد الغطاشمون للديريكسيون ماركتينغ, يعني داك لو سيرفيس كوميرسيال كيكون تابع للماركتينغ. دونك كتكون عندي اون ميور انتيغراسيون اي كورديناسيون ما بين لي فونكسيون كوميرسيال اي ماركتينغ. Ou parfois كيكون عندي الغطاشمون ديال لا فونكسيون كوميرسيال مع لا ديريكسيون جينيرال. دونك يعني ملي كتكون لونتربريز عندها واحد النومبر امبورطون دو فوندور اي دو كوميرسيو. دونك في هذه الحاله دونك لا سوليسيون هو انني كنخرج من لا ديريكسيون ماركتينغ
كندير واحد لا ديريكسيون كوميرسيال au même niveau que la direction marketing وكتكون غاتاشي للديريكسيون جينيرال. دونك في هذه الحاله ممكن يكونوا دي كونفلي ما بين يعني دونك نوتامون اون ريزون دو ديفيرونس يعني ما بين الماركتينغ وما بين الكوميرسيال. يعني لان ليطا ديسبري ما بين ليكيب كوميرسيال وليكيب ماركتينغ ما عندهمش نفس الفيزيون. دونك كل وحدين عندهم نفس العقليه وعندهم نفس لا كولتور. دونك هذاك الشيء علاش دو بريفيرونس ان لا فونكسيون كوميرسيال ولا لو سيرفيس كوميرسيال يكون راتاشي لا ديريكسيون ماركتينغ. دونك لا فونكسيون كوميرسيال راتاشي بالماركتينغ كنشوفوها قال لك هنا سي ان كاد فيغور كي نيكزيست با. يعني هنا قال لك بان لا فونكسيون كوميرسيال عمرها ما كتكون غاتاشي للماركتينغ، يعني عمرها ما كتكون تابعه للماركتينغ. هادي راه سي فو، ما كايناش، لان قلنا بان لا فونكسيون كوميرسيال كتكون نورمالمون خصها تكون تابعه لا فونكسيون ماركتينغ باش ما يكونش واحد الكونفلي على حساب ليطا ديسبري ديال ليكيب ماركتينغ وليكيب كوميرسيال، وميم سي كيكونوا لي نومبر دي كوميرسيو كبار. دونك هاد لا فونكسيون ماركتينغ اش كدير؟ كتشوف لي بوزوان ديتيكتي سور لو مارشي و après il adapte la fonction l'appareil productif pour répondre à ses besoins. و après ملي كنديروا لا برودكسيون عاد باش كيجي لو سيرفيس كوميرسيال pour écouler هذيك la production pour vendre ce que l'entreprise a produit. Donc se rencontre dans les entreprises qui commercialisent des produits mass market. Donc كاين les produits mass market وكاين les produits niche. Donc كاين عندي niche وكاين عندي mass market. Mass market هي le marché de l'entreprise. Donc واحد une grande partie من le marché de l'entreprise, يعني une large partie من le marché de l'entreprise كتسمى le marché masse. يعني هما هذاك المارشي اللي فيه اكبر عدد من المستهلكين بالنسبه للانتربريز. وكاين لو مارشي نيش، يعني اللي هو غير واحد اون بوتيت بارتي من لو مارشي جلوبال دو لونتربريز، يعني اون بوتيت نيتش، واحد العدد قليل ديال لي كونسوماتور اللي كيكونوا عندهم دي بوزوان سبيسيفيك. هذوك الناس اللي كيكونوا في الماس ماركت، يعني في لو مارشي دو ماس دو لونتربريز، ما كيكونوش عندهم دي بوزوان سبيسيفيك. يعني كيكونوا باغيين واحد الفواتور مثلا في المارشي ديال الفواتور كياخذوا اون فواتور عاديه، ولكن كنشوف واحد النيتش اللي كيبغيو واحد الفواتور اللي روبوست وما كيضربش، ما كتدخلش فيها القرطاس اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هذوك لي زونتربريز اللي كيبيعوا ويشريو واحد البرودوي في واحد المارشي دو ماس، بيان سور كيكون عندهم واحد العدد كبير ديال الكوميرسيو وكيكونوا غاتاشي للماركتينغ بيان سور. دونك كيكونوا غاتاشي للماركتينغ. se rencontre dans les activités business to business. يعني ملي كتكون واحد لونتربريز اللي كتبيع دي زيكيبمون ولا كتبيع لا ماتيير بروميير بور واحد لونتربريز اخرى، يعني كتسمى business to business. دونك A، دونك عندنا A وعندنا C. قالك لي دوني سكوندير سون دي دوني. دونك هنا في لي زيتود مارشي، في الدراسه ديال السوق، l'entreprise كتحتاج لي زانفورماسيون. دونك كاينين دي دوني بريمير وكاينين دي دوني سكوندير. دونك لي دوني سكوندير فيهم جوج، يعني لي دوني سكوندير هما لي زانفورماسيون اللي كيكونوا عند لونتربريز ديجا، كيكونوا عند لونتربريز. قلنا فيهم جوج، قلنا بان فيهم les données internes ou les données externes. Les données internes ou les données externes. Les données internes, بحال les documents comptables statistiques de vente، بحال مثلا les données d'études de marché، بحال les documents de base de données internes. و les données externes هما هذوك اللي كاين، داكشي اللي كاين في les journaux، في les magazines، اللي كاين في les documents d'origine publique، اللي كاين في les documents internationaux، les bases de données اللي كيكونوا publiées. Donc les données secondaires كيكونوا externes، oui، donc كيكونوا externes. les données secondaires يقدروا يكونوا externes، يقدروا يكونوا déjà publiés et disponibles، oui، issus du système d'information marketing. Donc هذا le système d'information marketing هو
qui يستعمل les flux d'information disponibles ديال واحد l'entreprise. Le système d'information marketing parmi les ressources d'information في les études de marché, ولكن ماشي secondaire لانه هذا كيبقى ياخذ ليا des informations en permanence. يعني باش انه كيدير ليا واحد الباز دو دوني اللي هي كتكون كونتينيو، يعني كتكون خدامه en permanence. دونك يعني كيكون عندنا واحد لو سيستيم كونطابل، واحد لو سيستيم دانتيليجونس ماركتينغ. دونك ماشي غير واحد المومون دوني، واحد المومون بريسي. دونك هاد لو سيستيم d'information marketing il est en veille دائما toujours. Donc toujours il est en train de recueillir et de transmettre les informations في واحد لا باز دو دوني اللي هي كونتينيو. دونك ما غنعتبروش من لي دوني سيكوندير. Donc les données secondaires غيكونوا هما externes ou déjà publiées et disponibles. Donc هنا le déclenchement ديال la décision d'achat. يعني la décision d'achat. Donc la décision d'achat, donc les caractéristiques de la décision d'achat. Donc عندنا donc par les besoins ressentis. Donc عندنا les éléments يعني les facteurs qui expliquent le comportement d'achat. يعني le propre opinion de هذاك الكونسوماتور على هذاك البرودوي، ولا الكونساي ديال واحد العميل، ولا le besoin اللي كيكون عنده هوايا. Donc شفنا le niveau socio-culturel, le niveau interpersonnel ou le niveau individuel. Donc la décision d'achat كتكون عندي واحد البولسيون، كيكون عندي واحد البوزوان، ابري كتكون عندي واحد لا بيرسيبسيون، وكنبدا نشوف واش غندير هذيك لاشا ولا غنكونسومي. دونك هاد لو ديكلونشمون ديال لا ديسيزيون داشا، يعني هاد القرار ديال انني غنشري واحد البرودوي est déterminé par les besoins ressentis bien sûr. donc عنده علاقه بلو بوزوان، بهذاك لو بوزوان اللي غنحس به. dépend du niveau de revenu de l'individu. donc bien sûr donc باش انني غنديسيدي باش نشري une voiture ولا باش نشري واحد l'ordinateur، donc ça dépend على le revenu ديالي. donc الا ما كانش عندي le revenu اللي هو disponible، donc je vais pas يعني acheter واحد البرودوي اللي هو يعني cher. donc selon le revenu ديالي le produit اللي غنشري غيكون cher ولا moins cher ولا plus cher. donc dépend du niveau de revenu, nécessite l'intervention de plusieurs personnes bien sûr. donc la décision d'achat كيكونوا فيها plusieurs personnes كيتسموا les intervenants في البروسيسوس d'achat. يعني كيكون عندي داك l'initiateur، يعني هذاك celui qui suggère le produit pour la première fois، هذاك السيد اللي كيقترح ليا البرودوي اول مره. كيكون عندي هذاك le conseiller، كيكون عندي هذاك l'utilisateur، يعني celui qui va utiliser le produit. كيكون عندي هذاك le décideur، يعني الشخص اللي غيديسيدي فين غيتم لاشا وامتى وكيفاش، مثلا لو بير. كيكون عندي هذاك l'acheteur، يعني celui qui paye، داك الشيء اللي كيدير لا ترانزاكسيون. دونك هادو كيتسموا لي 5 انترفونون في البروسيسوس داسا. دونك كيكونوا عندنا دي جروب دو ريفيرونس اللي كنحتاجو عليهم، كيكونوا بروش لينا بحال والدينا بحال صحابنا لي زامي ديالنا، كيقولوا لينا واش غنشريو هاد السروال، واش غنشريو هاد الصباط، واش غنشريو هاد الصاك. دونك لو déclenchement de la décision d'achat فيها بثلاثه: déterminé par les besoins ressentis, au dépend du niveau de revenu de l'individu, ou nécessite l'intervention de plusieurs personnes. أيضا l'achat d'une voiture pour un foyer. donc l'achat d'une voiture pour un foyer. donc هنا هذا c'est un achat اللي هو complexe. يعني هنا le consommateur il est fortement impliqué، يعني هو عنده il a conscience بلا différence اللي كاينه ما بين لي مارك. دونك كاين كل فواتور وعندها دي كاركتيرستيك ديالها. دونك هذا لو كونسوماتور هذا كيكون حير، يعني غادي يدوز بوكو دو طون
à s'informer sur les différentes caractéristiques de le produit. Donc, la décision d'achat, donc c'est prise de décision complexe. علاش لان هذا الكونسوماتور il est impliqué غيحتاج des informations غيحتاج le temps وكاينه واحد la différence significative entre les marques. اما achat routinier كيكون داك الكونسوماتور ماشي impliqué ما كيحتاجش بزاف الوقت وما كاينش اختلاف ما بين لي مارك. مثلا غنشري واحد نص لتر ديال الحليب دغيا غنمشي للحانوت باش نقول لها راه نص لتر الحليب وشريت جوده ولا شريت ممتاز ولا شريت شي مارك اخرى ما يكونش نفس الفرق. حليب حليب كيتسمى اشا روتيني. ولا كان فرق ما بين لي مارك وكنت غنشري دغيا ما غنحتاجش الوقت وما غنحتاجش المعلومات كيتسمى اشا ديفيرسيفي. اما الا كان غنحتاج الوقت وغنحتاج المعلومات ولي مارك كيتشابهوا ما كاينش ديفيرونس بحال مثلا لي زورديناتور هذه كتسمى achat réduisant une dissonance. دونك في هذه الحاله عندي une prise de décision complexe غنشري شي حاجه une prise de décision complexe عندي niveau d'implication élevé وعندي différence significative entre les marques. donc هذه l'achat d'une voiture. donc une attitude donc هنا l'attitude donc هنا غندوي على l'attitude. donc شنو هي هاد l'attitude؟ هاد l'attitude فيها trois aspects. فيها l'aspect cognitif croyance à l'égard ديال هذاك l'objet شنو كنعرفوا هذاك البرودوي. وكاين عندي l'aspect affectif دي sentiments اللي كنحس بهم تجاه ce que je pense sur واحد le produit. وكاين عندي l'aspect conatif l'intention ديالي vis-à-vis ديال هذاك البرودوي شنو انا je suis prêt à faire pour l'acquérir. donc l'aspect cognitif هو les croyances les croyances شنو كنعرف على هذا البرودوي. l'aspect affectif هما هذوك les sentiments اللي عندي ou les prédispositions. donc l'attitude شنو فيها les croyances envers le produit ou la marque. oui donc les croyances envers le produit ou la marque. donc les croyances envers le produit ou la marque هادو هما l'aspect cognitif les expériences passées avec la marque ou le produit. donc هنا عندي اشنو انا كنعرف على هاد البرودوي les sentiments ديالي les sentiments envers هاد البرودوي وهذاك لو سونتيمون عنده علاقه بلي اكسبيريونس باسي. الا كنت انا هاد البرودوي كان مزيان بالنسبه ليا ونفعني دونك غيكون عندي ان سونتيمون زوين جيتو. الا ما كانش نافعني غيكون عندي ان سونتيمون بيان سور خايب جيتو. donc les expériences passées avec la marque ou le produit. les évaluations positives ou négatives vis-à-vis de la marque ou le produit. donc ايضا داخله في l'attitude. ايضا هذه داخله في l'attitude. مثلا الى انا خديت هذاك البرودوي جربته وعجبني غنعاود نشريه دونك غادي ندير واحد نوفيل اشا. الا شريته وما عجبنيش دونك غادي ما نشريهش وغادي ننصح اي واحد باش ما يشريهش. donc هنا قالك la phase de gestation des nouveaux produits est gérée par donc la gestion de nouveaux produits. donc مني كنبغي نلونسي واحد البرودوي اللي هو جديد واحد البرودوي اللي هو نوفو. donc هنا غادي نلوح واحد البرودوي في المارشي pour la première fois. donc pour la première fois غادي نلوح ان برودوي. donc هنا شكون كيدخل في لا جيستيون ديال هاد لو نوفو برودوي. donc واش uniquement كيكون عندي واش uniquement كيكون عندي الماركتينغ ولا uniquement كيكون عندي recherche et développement. recherche et développement واحد السيرفيس اللي مسؤول على الابحاث والتطوير والاختراعات والابتكارات. donc هنا خصني نعرف واش ولا واحد ليكيب اللي كتكون
من مجموعه من مجموعه ديال التخصصات، يعني عند في الماركتينغ، في الريشيرش ديفلوبمون، في الفينانس اكسيتيرا، موبيليزي سور لي بروجي دو لونسمون، يعني اللي هما كلهم كيشتغلوا اونصومبل على هذاك المشروع اللي غادي نديرو فيه الديماراج واللونسمون ديال واحد لو برودوي. دونك لا كيسيون كوريكت هي لا كيسيون سي، يعني واحد كتكون عندي واحد الايكيب، عندي مجموعه يعني اللي كتكون من مجموعه ديال التخصصات اللي هما كلهم كيشتغلوا باش يخدموا على هذاك المشروع ديال هذاك المنتوج الجديد اللي غادي نلونسيو. دونك لا بلاص دو ماركتينغ دون لونتربريز. دونك هنا لو رول دو لونتربريز، لو رول ديال الماركتينغ في لونتربريز. دونك لو رول ديال الماركتينغ، دونك يا اما الماركتينغ كيكون عنده نفس لو رول، نفس الاهميه بحال لي زوطر فونكسيون، دونك بحال الماركتينغ، بحال الفينانس، بحال البرودكسيون، بحال هادي. يا اما كتلقى في دي زوطر اونتربريز كتلقى الماركتينغ شويه امبورطون بارابور على لي زوطر فونكسيون. يعني ملي كتلقى مثلا واحد لونتربريز اللي كتكون فيها البرودوي اللي عليه لا كونكورونس بزاف، وتقريبا كاينين لي ميم تكنولوجي في لو مارشي، دونك هنا كنلعب على الماركتينغ. يعني مثلا شي واحد كيلعب على زيت العود، اونتربريز اللي كتبيع زيت العود، دونك لو ميم برودوي، اولا مثلا الصابون، اولا شي حاجه اللي اي اونتربريز غادا دير بحالي نفس البرودوي، ما غاداش تجيب شي تكنولوجي جديده ولا غتجيب شي برودوي جديد. دونك هنا اهم حاجه غادي نلعب عليها هو لو ماركتينغ، يعني كيفاش نسوق لداك البرودوي ونلعب على لو بري ولا ديستريبيسيون ديال داك البرودوي اكسيتيرا. وكاين بارفوا اللي كيكون الماركتينغ هو الاساس كيدور عليه كلشي، بحال هذوك الناس اللي كيبيعوا ويشريو سور انترنت. دونك لا بلاص ديال الماركتينغ في لونتربريز هنا قال لك اي لا ميم دون توت لي زونتربريز اي تو لي سيرفيس كونسيديري. لا، دونك كل اونتربريز الاهميه ديال الماركتينغ ديالو كتختلف على حساب هذيك لونتربريز كيفاش دايره وعلى حساب البرودوي. دونك selon le secteur d'activité considéré ou selon la culture de l'entreprise. Donc عندي A وعندي B وعندي B. دونك هنا قال لك lors d'une phase de déclin. دونك الفاز دو ديكلان شنو هي؟ هذه داخله في السيكل دو في ديال البرودوي، السيكل دو في ديال واحد لو برودوي. دونك السيكل دو في ديال واحد لو برودوي، دونك البرودوي كيمر من مجموعه من المراحل. دونك واحد البرودوي كيمر من مجموعه من المراحل. اولا كيمر من المرحله ديال لونسمون، ملي كنلونسي واحد لو برودوي في لو مارشي. من بعد اللونسمون كيجي لو ديفلوبمون ديال هذاك لو برودوي. من بعد لو ديفلوبمون كتجي لا ماتوريتي ديال البرودوي ولو ديكلان. دونك كيكون عندي واحد دوره حياه داك البرودوي بحال هكا دايره. دونك كيكون عندي في اللونسمون شويه كرواسونس، شويه الماتوريتي كيولي بحال شويه كيولي عندي الديكلان. دونك اللونسمون لو برودوي كيكون في المارشي وكاركتيريزي بواحد ليفوليسيون ريلاتيفمون لونت، يعني كيبقى كيتزاد بشويه. دونك وفي اللونسمون ما كيكونش عندي لا رونطابيليتي، لونتربريز ما كتربحش، ما كتحققش ارباح حيت يلاه ملونسي البرودوي. من بعد هذاك لو ديفلوبمون ولا لا كرواسونس، دونك هنا كتكون عندي واحد لا كرواسونس، يعني هذاك البرودوي كيبدا يتكونسوما. دونك خصني نسوتني هذاك البرودوي هذاك، وكتبدا تبان لا كونكورونس دو بليز اون بليس، وانا كنزيد في هذاك لو ديفلوبمون و لا كونكورونس كتبدا تبان. مي واخا كتكون لا كونكورونس لونتربريز كتبدا دير واحد لا رونطابيليتي. ملي كنوصلوا لا ماتوريتي في هاد لا زون هادي، يعني كنوصلوا للشيفر دافير يعني هو ماكسيمال، يعني لا كونسوماسيون كتوصل للماكسيماسيون ديالهم. دونك هنا لونتربريز غادا تقلب على واحد لافونتاج كونكورونسيال ديستانكتيف، غدير واحد البوزيسيونمون بارابور لي كونكورون ديالها، يعني غتحاول دير واحد البوزيسيونمون بالبري ولا بالديزاين ولا بالاسبري باش تلعب، باش تاخذ واحد لا بلاص امبورطونت في ليسبري ديال الكونسوماتور. من بعد ملي البرودوي كيبقى في هذيك لا بارتي ديال الماتوريتي، بحال مثلا كوكا كولا هي في لا فاز دو ماتوريتي دابا دوبوي واحد القرن.
ابري من البرودوي صافي كيموت لي الحوت كنوصلوا لو ديكلان، يعني لا دوموند كتبدا كتنقص على هذاك البرودوي. دونك هنا لونتربريز خاصها تعرف شنو هو لو بون مومون باش انها اما كتغومبلاسي هذاك لو برودوي ولا كتسوبريميه من لو مارشي الا بان ليها بان لا دوموند نيكزيست بلو، يعني الا كانت لا دوموند ما بقاتش كاع زيرو، دونك لونتربريز كتحيد هذاك لو برودوي من المارشي. وبيان سور في البورتفوي ديال لي برودوي ديالها كيكونوا عندها دي برودوي كي فون اسوري لا ريليف. دونك في الاول كيكون عندي كنكون في واحد الديلام، يعني يلاه بادي واش غنكمل ولا لا. ابري في لا كرواسونس كيولي عندي ان برودوي ستار، ابري كيولي عندي ان برودوي فاشالي كنحلب منه لو شيفر دافير، ابري كنمشي للبوا مور يعني كندفن لو برودوي ديالي. دونك اما كيبان ليا كاينه واحد لا بارتي ديال الناس يقدروا يشريو مره اخرى هذاك لو برودوي، كنعاود ندير واحد استراتيجي دو رولونس، كنلعب على لا كولور ولا كنلعب على البري ولا كندير شي حاجه في هذاك البرودوي باش كنزرع فيه الحياه من جديد وكيعاود ثاني يدخل في واحد اون اوتر سيكل دو في. اما كندير واحد البرودوي دو سبستيتيسيون اللي غادي يبان في لو مارشي وكنتخلى على هذاك دونك هنا لونتربريز كتبدا كتحقق دي بيرت، لو شيفر دافير كيبدا ينقص في لا فاز دو ديكلان. دونك lors d'une phase de déclin il est possible de conserver un produit pour satisfaire un cœur de clients fidèles. دونك هنا قال لك ممكن انني نحافظ على البرودوي، يعني ما كنسوبريميش من المارشي باش انني كنلبي الرغبه ديال واحد الزبائن اللي هما فيديل، يعني باقا شويه لا دوموند. دونك ممكن انني نحافظ على هاد البرودوي كنغولونسي ولكن خصني نلعب عليه، يعني نبدل ليه في الكولور، نبدل ليه في لومبالاج، نهبط شويه في لو بري، نبدل ليه في الديزاين باش نبقى محافظ على هاد البرودوي. ولكن الا ما بقاتش لا دوموند دونك خصني نسيبريمي من المارشي. هنا قال لك لونتربريز كوني انيفيتابلومون دي بيرت بيان سور. دونك في هاد لا فاز هادي لونتربريز راه كتحقق دي بيرت، يعني ما كتربحش على داك البرودوي، ممكن كتخليه جوست بور غاردي واحد لا بارتي ديال لي كليون فيديل يبقاو فيديل لهاديك لا مارك. دونك ماشي هذاك هو لو برودوي اللي كتبقى تلعب عليه هي في لا رونطابيليتي ديالها، كيكون غير واحد لو برودوي تاكتيك مخلياه وصافي كتخسر عليه جوست باش انها دير الخاطر لبعض الناس اللي هما فيديل هذاك لو برودوي باش يبقاو مشدودين لا مارك. حيت الا حيدات هذاك لو برودوي ممكن هذوك الناس يمشيو ليها وما يبقاوش يشريو حتى لا مارك ديالها في شي برودوي اخر مثلا. داكوغ دونك هنا لونتربريز كتكون استراتيجيك وكتحافظ عليه، ولكن كتحقق دي بيرت صوف الا دارت شي حاجه وبدات كتميتريزي لي كو. دونك دي برودوي دو سبستيتيوشن اباريس سور لو مارشي بيان سور، يعني مثلا الا مثلا هذاك لو برودوي بدا كيموت كيبداو كيجيو دي برودوي اللي كيريبونديو لميم بوزوان ولكن كيكونوا دو ناتور ديفيرونت. بحال مثلا الا ما خدينا ليكزامبل ديال ديسكيت، دونك الديسك هذيك لا ديسكيت ما بقاتش، دونك لا ديسكيت ما بقاتش، يعني لونتربريز ولات لا دوموند على لا ديسكيت ما بقاتش، دونك ولينا كنحققوا عليها خسائر. دونك كيبداو كيبانوا دوطخ برودوي دو سبستيتيسيون بحال لي سي دي روم، بحال لي دي في دي. دونك هذوك لي دي في دي وهذوك لي سي دي هما دي اسباس دو ستوكاج فين كنخزن المعلومات اللي بداو كيجيو اللي هما عندهم نفس البوزوان اللي هو انني نخزن فيهم المعلومات، وكيجيو باش كيرومبلاسيو ليا لي ديسكيت اللي هما ما بقاوش ووصلوا لا فاز دو ديكلان وماتوا ما بقاتش عليهم لا دوموند. داكوغ دونك سي برودوي دي برودوي دو سبستيتيسيون اباريس سور لو مارشي بيان سور. دونك هذا كان ليكزامان ديال الماركتينغ دو باز سيمستر 3 بروف صديقي. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون هادي. ابونيفو لاشين باش تستقبلوا المزيد من الفيديوهات من هاد لو جونغ، بارطاجي مع لي زامي ديالكم باش يستافدوا حتى هما، ديروا جيم الفيديو باش يوصل اكبر عدد من الناس. بالتوفيق والى اللقاء.